ما تحشمش نتايا، ما ربوش والديك، ما تخليش الناس يريحوا يديروا la sieste. ها ما تحشمش. نقول لك حاجة، هاني هابط هاني هابط. انت ما تحشمش انت. ها شحال من خزره نقول لك ما حبيتش تاخذ الراي. ارواح لهنا ارواح، ماكش مربيكم والديكم. la tension والسكر، ها تجري فيا ما تحشمش. والله ماني طالقك اليوم. وشنو راك معاك؟ ارواح لهنا ارواح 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 ارواح. Ok, ben j'arrive. Je viens de sortir de chez moi. Ok, à tout de suite. D'accord. هذا l'immigré جديد. طالع هابط طالع هابط، الكابات الفاليزات، صح ما يهدرش يابس. دكتور عمك مدني واش يدير؟ نقول لك حاجة، لو كون ما تعودش تطلع بالشيكولا وتهبط بالكامامبير ما نسماش. نوري لك انايا، اقلب بعضك على صدرك تحبي، والله ما تقعد هنايا غير تولي لهيه. جابوا ربي اليوم، ها ما عنده وين يروح اليوم. اللي كان ربي ما يتحركش برك. احبس عليك ما تبوجيش، ها ما نغيظكش، انا شيخ كبير ما نغيظكش، ها هبشني عليه عليه وجهت لك، هاي يقول ما نغيظكش، قولي ولا سونسير عليه طالع هابط طالع هابط. يا اخي تطلع لداركم، حول الباب وادخل داركم، لا تعاود تهبط عليه. شوف شوف راني صبر من وينك، على بالك هذه الديار كاع انت وين، انا عندي برطمه واحدة بصح نسال فيهم كاع، انا شاريهم. سمعت؟ هيا روح واطلع مع الدروج، تقدر تطلع مع الدروج. يا هذا الفار غاوش غاوش. ايوا هذا اللي كمل عليا العقوبة نتاعي. ها يما جاتني الدوخه. راح تهنيت تهنيت منه، ان شاء الله ما زيدش يطلع. l'ascenseur تحلت اخاف. Monsieur, c'est quoi ça? كان لا مسيو لا مدام والو. Ça c'est السلسلة، connais pas السلسلة؟ Ça c'est ال barrière تاعي، عمك مدني هذا territoire تاعو. Oui, mais j'habite ici, hein. Ah, toi tu habites ici. Mais elle, elle habite pas ici. Elle habite تحت الشعبة. Mais c'est pas possible, je vais appeler la police là. عيط للبوليس، عيط للجزرمية، عيط للشناغبط، عيط لهم كاع. Mais c'est ma place ici. إيه بلاصتك ماشي هنا، بلاصتك في الجبانة، بلاصتك هنا الجزرون، ما نقدروش ندفنوك، ندفنوك في التراب. هيا روح روح، قالت نضربك نخسر لك خليقتك. Tu sais quoi? ها؟ Je vais la laisser ici, tu te débrouilles. Ah bon؟ فوق نديبرويك مليح. Ta place ici. ها؟ دوك نوري لك ta place ici. Immigré ما تجيبليش شيكولا. ليه مضرورة قول له يحزم ويجيني. الله الله. عمي مدني غنيت انا غني راني زهواني اليوم. واش تقف على ال contrôle؟ دخل لي السردين انت، دخل لي السردين للعماره، انت راك مريض انت، ريحه الفوحه تبقى في الدروج. وريتو وريتو. لا لا جز. عمي مدني راني عيان جيت الخدمة الله يشجعك. والله ما تعقبها حتى نوري لي واش كاين في ال sachet. اعطيني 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 يا اخي، شوف contrôle. سبحان الله. هذه ممنوع. جبتها لا جوز يما. ولا جوز الشيخ ما ياكلش مسكين. هيا روح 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 روح. بالك هبلتنا على بالك، هربت الجيران، فهمت؟ الله غير هبلتنا. هبلتك؟ هبلتك يا خويا. ارحل وروح روح، ما تسكنش معانا، احنا هكذا احنا منظمين. انت ميكروب انت. هيا روح روح روح، دوك نصرعك روح. الله الله يا ابو طيبة داوي علي مضروره. بسم الله. تعقب على ال contrôle وما تخليلوش. là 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 là, ça commence très mal là. واش خو شو الكرودة؟ Ouais, t'as vu ça؟ ايه، هذا ما يكون غير عمي مداني. هذاك الرهج ما تلق حتى واحد، ما تلق ni ascenseur ni دراري صغار ni نسا ni والو. يضل هنا هو كاري هنايا وبقى طايح la promotion هذيك كاع ديالو. انا اللي نخمم نبيع، c'est bon، كرهها لي، خلاص انا نروح. Moi aussi, je commence à en avoir marre. Je vais vendre, hein. Je vais partir d'ici. بيع بيع، غير روح. وراك رايحه بنتي؟ Mais de quoi je me mêle en fait؟ C'est quoi ces manières؟ Je sors le matin, vous êtes ici, je rentre le soir, vous êtes ici, c'est quoi ça؟ لا لا، انا قلت يعني شويه شيكولا ولا شويه كامامبير ولا كافيار، انتم تجيبوا من هي. De quoi؟ إيه، ما كان de quoi ولا والو، راهي 9:30 تاع الليل وشفتك داخله retard، خممت عليك برك. Mais comment t'oses me parler comme ça en fait؟ Je suis une chaouia, une fille de famille. La tension، السكر، وقيلا هاد الكثره زدت عليها بزاف انايا. Il se prend pour qui ce pauvre malade؟ وقيلا ما يعرفش الشاويات الفحلات، دوك نوريلو شكون انا. الزونيا. Ah, salut, ça va؟ شباب، bien. الحمد لله. سمعت بعمي مدني؟ شبيه؟ مسكين مريض. Non. والله انا راح نزوروه دوكا. اه، ما انا نجي معاكم. هاي ما نروح. هيا، تجي هيا. معنا، نروح كيف كيف. راسي راسي كتلني راسي. شوفي الجيران، شوفي اخي، يقول لك الجار موصي عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. كاش واحد جا طلع عليا، جابوا لي شمام حبه تفاح ولا حبه بنان، شويه كبده وعلى اي. وعلى. الحاج، مازالك في عوايدك، ما خليت لي حتى وحده اللي تجي تشكيلي. هاو الكبارات جاو شكاو، الصغارات جاو شكاو، الدراري الصغار جاو شكاو، ما كاش شكون اللي ما شكاش منك، اللي تقاطع له في الطريق، اللي تقاطع له عند الباب. ها الحاج، بزاف عليك. صح، هذاك الطفل الصغير عياد هذاك، قطعت له واحد الربع بارونات وانا جاري موره في l'ascenseur، مسكين هذاك طلعته انا للفوق يمشي على كرعيه. يا ربي يجعل لي يسمح لي برك ان شاء الله. دوكا نريح شويه، والله غير نهبط ونطلب منهم السماح. كون اغاظوني هذوك الزماقره، هذوك مساكن يجوا من العام للعام، كريبت له الروضه، هبت له مرته، ما خليت لهمش. هو هذاك عز الدين هذاك مسكين جاب حبه اسم هذيك الكسره نتاع التمر، والله غير نحيتها له وكليتها. يا ربي اجعل تسمح لي، يا رب يا ربي اسمح لي. شوفي الباب. راني رايحه الحاج، راني رايحه. يا ربي اسمح لي يا رب، كما تدين تدان. وعلى وعلى، غلطت غلطت، سامحوني. يا ربي اشفيني باش نروح نطلب منهم السماح برك، ومن بعد زيد مرضني. بابا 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 بابا، الزف الزف راه في راسي الزف، كيما كنت داير لهم الزف ونجري موراهم. خاه راني نشوف الظلمه. يا ربي يجعل الخير. الله يجعلها خير يا ربي، الله يجعلها خير. صباح الخير ولادي. صباح الخير. خير، كاش ما دار لكم تاني الحاجه؟ لا لا، سمعنا باللي هو مريض، جينا نطلعوا عليه. مرحبا بكم، مرحبا بكم، يزيد فضلكم ان شاء الله. مساء الخير. مساء الخير وليدي. مساء الخير tonton مدني. مساء الخير. مساء الخير وليدي. عمي مدني. مساء الخير ولادي. لاباس عليك؟ الله يسلمك، راسي راسي كتلني راسي. اه، ça va mieux؟ شويه شويه. ça va عمي مدني؟ هذا سمعنا كاع بليك واش مريض. هذا كاع واش درت فيكم وجيتوا تطلعوا عليا، ربي يجازيكم ان شاء الله. شوف، هو الجار يقول لك بكري قبل ما تشري الدار شري الجار، والجار وصى عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. ونقول لكم حاجه، سمحوا لي فوق اللازم. راك مسامح، راك مسامح. درت فيكم التير ولا درت. واش دخلني انا كاري كيما انتم علاه؟ واش دخلني؟ كنت نتخيل باللي ال bâtiment تاعي وهذيك المره نتاعك انت قول لها تسمح لي بزاف بزاف بزاف، عييتها مسكينه. لا لا، يسامحاتك، وحتى جبت لك même الكافيار وال camembert وال chocolat كاع. وعلاه تشقي في روحها وعلاه.